السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض أداة من أروع الأدوات اللي موجودة في الإكسل. يمكن أكون اتكلمت عن الأداة دي قبل كده في القناة عندي من فترة كبيرة، وحبيت إن أنا أفكركم بيها تاني، وفي نفس الوقت برضو عشان اللي اشترك عندي جديد في القناة وما يعرفش أي حاجة عن الأداة ديت يستفاد منها ويشوف مميزات وروعة الأداة ديت عبارة عن إيه بالظبط. أنا هنا جايب لكم كذا مثال عن الأداة ديت هنعرفهم كلهم مع بعض، بس في البداية يا ريت ما تبخلش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة. ويلا بينا نبدأ الحلقة على طول. أول مثال عندي، أنا هنا عندي جدول زي ما انتم شايفين كده، اسم الطالب واسم الأب واسم الجد، وطبعا كل اسم موجود في خلية لوحده. مطلوب مني إن أنا أجمع الأسماء دي كلها في خلية واحدة. طبعا في معادلات كتيرة بتعمل الكلام دوت، بس احنا في حلقة النهاردة مش هنستخدم أي معادلات خالص أو أكواد. الأداة اللي احنا هنستخدمها النهاردة هتوفر علينا كتابة معادلات وأكواد. طيب ازاي هنجمع الأسماء كلها بدون معادلات وبدون أكواد؟ هنعمل ايه؟ هنيجي نقف هنا على الخلية اللي عايزين نجمع فيها الأسماء، وهنا هنستخدم أداة الفلاش فيل. الأداة ديت من أروع الأدوات اللي موجودة في الإكسل، وهتغنينا عن كتابة المعادلات واستخدامها بطريقة سهلة جدا وبسيطة. طيب هستخدمها ازاي؟ أنا هنا عايز الاسم يبقى بالكامل. هنكتب الاسم أول مرة بس. يعني إيه؟ يعني أنا هكتب هنا محمد، أحمد، علي. طيب بعد كده هعمل إيه؟ هاجي أخش كده على قائمة داتا، وهاجي هنا على أداة الفلاش فيل. هنلاقيها هنا في مجموعة الداتا تولز. هنلاقي الفلاش فيل هنا، مجرد إن أنا أضغط عليها هتلاقي الأسماء كلها نزلت مرة واحدة زي ما انتم شايفين كده. أنا هنا ما استخدمتش أي معادلات وما استخدمتش أي أكواد. كل اللي أنا عملته، هنعملها كده مرة تانية، أنا كتبت الاسم محمد، أحمد، علي، وبعد كده دوست انتر، وجيت هنا على الفلاش فيل، ضغطت على الفلاش فيل، نزل لي الأسماء كلها زي ما انتم شايفين كده. وبصيت على آخر واحد أهو، سامح حسن أحمد، سامح حسن أحمد. يبقى احنا كده قدرنا نجمع البيانات بدون ما نستخدم اي معادلة او اي كود. طيب ده بالنسبة لتجميع الاسماء. ايه المثال التاني اللي عندنا؟ هنخش كده على الشيت التاني. انا هنا عندي اسماء زي ما انتم شايفين كده، اسماء كتيرة قوي زي ما انتم شايفين كده. عندي هنا ايه؟ الاسم، المهنة، والاسم. انا هنا عايز افصل المهنة عن الاسم. احنا في الشيت الاولاني كنا بنجمع الاسماء. طيب في الشيت التاني انا دلوقتي عايز افصل البيانات اللي موجوده هنا. عايز الاسم، المهنه تبقى لوحدها والاسم يبقى لوحده. طيب هنعمل ايه؟ بنفس الطريقه. هاجي هنا على المهنه. انا عندي المهنه الاولانيه ايه؟ المهندس. طب هكتب هنا المهندس وادوس انتر، وبعد كده اخش على اداه الفلاش فيل، هنضغط عليها. مجرد ان انا ضغطت عليها جاب لي جميع المهن قصاد كل اسم. حط المهنة كده قصاد كل اسم زي ما انتم شايفين كده لغاية آخر بيان عندي. لو جبت آخر الجدول خالص اهوت زي ما انتم شايفين كده. طيب يبقى احنا كده عملنا ايه؟ المهنة في خلية لوحدها. طب انا دلوقتي عايز الاسم زي ما عملنا كده ايه في الشيت الاولاني. هنكتب الاسم علي محمد علي عوض، وندوس انتر. بعد كده هروح استخدم الفلاش فيل. طبعا الفلاش ديت من قائمة داتا، هنضغط عليها كده هتجيب لي الاسماء كلها زي ما انتم شايفين كده. يبقى احنا كده قدرنا نفصل المهنة عن الاسم. يبقى الشيت الاولاني كان كل اسم مكتوب في خلية، جمعناهم في خلية واحدة. طيب الشيت التاني عندي اسم ومهنة موجودين في خلية واحدة، فصلتهم عن بعض. ولاحظوا ان انا لغاية دلوقتي ايه؟ ما استخدمتش اي معادلات او اي اكواد. هي اداة واحدة، مجرد ان انا اضغط عليها ضغطة بتنفذ لي اللي انا بعمله. طيب هنخش على المثال اللي بعد كده. هنفتح الشيت التاني دوت. انا عندي بيان زي دوت زي ما انتم شايفين كده. عندي هنا في البيان تم تحصيل مبلغ 5000 جنيه لتركيب عداد الكهرباء. تم تحصيل مبلغ 1000 جنيه قيمة فاتورة المياه. اجمالي المبالغ التي تم جمعها كذا. طيب انا دلوقتي عايز اجمع المبالغ ديت. طبعا لو انت استخدمت معادلة الصم العادية، لو جيت هنا وقفت هنا وجيت استخدمت معادلة، عملت اوتو صم ودوست وجيت جمعت كده البيانات ودوست انتر، طبعا هيطلع لك زيرو لان هنا في نص مع
رقم، فهو مش فاهم انت عايز ايه. هو ما بيجمعش نصوص، هو بيجمع ارقام بس، فهو نص مع الرقم، فهو مش شايف الارقام لوحدها. طيب مطلوب مني ان انا دلوقتي افصل الارقام ديت عن البيان دوت عشان اقدر اجمعها. هنعمل ايه؟ هاجي هنا عند القيمة ديت، انا عندي اول خلية هنا المبلغ اللي فيها كام؟ 5000، يبقى انا هكتب هنا 5000. وبعد كده هنروح على قائمة داتا، وهاجي هنا اضغط على الفلاش فيل، جاب لي جميع القيم اللي موجودة في البيان اللي موجودة عندي هنا. هنلاقي تاني بيان هنا 1000، هنا 3000 اهوت، 2500، 500، 100 جنيه، واخر حاجة 500. طيب اقدر بعد كده اجمع انا البيان دوت من الجمع التلقائي هنا، وادوس انتر، جمع لي البيان. طب البيان انا عايز كلمة مختصرة مثلا تبقى مع البيان دوت، عشان لو حبيت اطبع الجزء ده بس كده لوحده. هاجي هنا وهكتب مثلا هنا ايه ال 5000 جنيه دول بتوع ايه؟ تركيب عداد الكهرباء. طب يبقى هكتب هنا ايه؟ الكهرباء بالشكل دوت. وبعد كده هاجي ادوس هنا على الفلاش فيل، نخش قائمة داتا وندوس على فلاش فيل، جاب لي هنا البيان لكل مبلغ عبارة عن ايه بالظبط. هنا فاتورة مياه جاب لي المياه، هنا صيانة المصاعد جاب لي المصاعد، هنا أجرة البواب جاب لي البواب. يبقى معروف دلوقتي المبلغ مثلا 500 جنيه بتوع النظافة، 100 جنيه بتاعت الغاز، 500 جنيه بتاع المواسير، وهكذا. نقدر بقى نطبع البيان ده كده لوحده، واحنا هنا برضو ما استخدمناش لا معادلات ولا أكواد. طيب هنخش على المثال اللي بعد كده. أنا عندي هنا أسماء زي ما انتم شايفين كده، عايز أحط مثلا إيه؟ صفة مع الاسم. يعني ايه؟ يعني مثلا عايز اقول مثلا ايه؟ استاذ نقطة دكتور، واروح جاي كاتب الاسم، هقول مثلا ايه؟ علي محمد احمد محمود. يبقى انا كده ضفت ايه؟ استاذ دكتور. عايز استاذ دكتور دي تبقى في جميع الاسماء. كل اللي هنعمله هنضغط بس على فلاش فيل، هتلاقي الاسماء نزلت زي ما انتم شايفين كده، استاذ دكتور على كل البيانات. عايزين نحط اي حاجة تانية، هنيجي نمسح كده، هقول مثلا هنا ايه؟ دكتور، عايز اكتبها واعمل مثلا ايه؟ شرطة، واكتب الاسم علي محمد احمد محمود. هنضغط على فلاش فيل، كتب لي دكتور اهو، شرطة مايلة، والاسم زي ما انتم شايفين كده. وبرضو ما استخدمناش اي معادلات او اكواد، مجرد اداة واحدة بس بنضغط عليها بتنفذ لنا اللي احنا عايزينه. طيب هنخش بقى على اخر مثال معانا. انا عندي هنا اسماء بالانجليزي، تامر احمد، زياد محمد، بس الكلام دوت زي ما انتوا شايفين كده مكتوب ايه؟ بالسمول. انا عايز الكلام ده يبقى كابيتال. هنعمله ازاي؟ هنيجي برضو على اول اسم معايا وهبتدي اكتب الاسم كابيتال. هكتب هنا تامر واقول احمد، وهدوس انتر، واجي ادوس على الفلاش فيل، جاب لي الاسماء كلها كابيتال زي ما انتوا شايفين كده. يبقى حتى لو في اسم عندي سمول هو خليهولي هنا كلها كابيتال. طيب لو انا عايز اعمل اختصار للاسم، يعني مثلا هنا تامر سليمان، عايز اخد اول حرف من تامر واول حرف من سليمان، يعني مثلا هتبقى، واخليها كابيتال برضه، اعمل مثلا تي اس بالشكل دوت. طيب تاني حاجة تبقى ايه؟ زد وام. طب تعالى نروح نشوف كده. لو دوسنا على الفلاش فيل طلع لي هنا زد وام، وهنا عمر تامر يبقى او تي، وهنا وليد خالد دبليو كي، وهنا ايمي احمد اي اي، وهنا اياد ايمن اي اي. يبقى هنا قدرنا نعمل اختصار للاسم، وهنا خلينا الاسم يبقى كابيتال. طيب نيجي بقى على اخر حاجة معانا هنا السنة. انا عندي تاريخ، عايز اعرف السنة بس، او عايز احط السنة بس. هنكتب هنا 2020 وادوس انتر، واجي ادوس فلاش فيل، جاب لي السنة بس من التاريخ زي ما انتوا شايفين كده. يبقى الاداة ديت اداة من اروع الادوات اللي موجودة في الاكسل. اداة واحدة عملت لنا حاجات كتيرة جدا وبطريقة جميلة جدا وسهلة وبسيطة.
اتمنى تكون حلقه النهارده عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه، وانتظروني في الحلقه القادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.